السلام على من اتبع الهدى. السلام عليكم، السلام على من اتبع الهدى. جاب لي الله تانا بحال شي شيخ، حتى هاد الايامات هادي كلشي ولا شيوخ، كلشي ولا فقهاء، من هب ودب. والله تتكرفصوا علينا بهاد الانترنت، والله العظيم. التواصل الاجتماعي عرونا، اقسم بالله العلي العظيم. في الامس القريب كان ديك الضجة ديال رجال، دوك اصحاب التفاهة، ما رجال ما كانوا فينا ما رجال، الملولي ها نزار ها ندى حسيها طراكسها الرعد ابو قليب. واخا هذيك الموجه دازت، هذوك تافهون. في جدكم ام ناعمة وحميد وعاشرهم، عائلة هي نايضه تقلب ببعضياتها على وسخ الدنيا. زعما ماشي شو هذيك، ومتبعينهم الناس، والله الا متبعينهم بالله. اليوم شنو ناض لينا عاوتاني بما يسمى شيوخ وداعيات، ونقول فقهاء. الفقه واعر، ان الفقه صعيب باش تقول لبنادم فقيه، خصك تكون تعرفو فقيه. واحد تيقول لي ما كاينش علماء، وما تيقول لك كاينين علماء. واحد الضجة بيني وبينك، بيني وبينكم تيقول لك هز الحجرة يخرجوا بوصيحات. دابا هاد الدكتور الفايد هز الحجرة ويخرجوا بوصيحات، والله يتخرج بوصيحات. القران الكريم فيه تخاضت منه الشريعة، تخاضت منه القوانين، تخاض العلم، فيزياء، رياضيات، كلشي كاين في داك الكتاب الكريم. ما يمكنش العلم تيكون تخصص ديال واحد المادة، مثلا فيزياء. اذا هنا خصو يكون فقيه. الفقيه تيشمل العلوم، كيسول وكيقلب وكيشوف بالعين المجردة وكيفهم وكيتاكد وكيتحمل المسؤولية وكيجمع دوك العلوم. يعني صعيب باش تقول لبنادم فقيه باش يجمع ما بين العلوم الكونية والشرعية، خصو يكون فقيه. حنا عندنا فقيه ساهل، تنقولوا حنا فقيه وصافي، راه فقيه راه بشكل، لان فقيه كيشمل العلوم. اما العالم تيكون عنده تخصص واحد الحاجة، بحال هذا عالم تغذية، عالم بالمواد الغذائية. ما يمكنش يكون عالم التغذية وعالم في الهندسة وفي التخربيق، ما يمكنش. عالم تيكون تخصص واحد. اما الفقه كيجمع. دابا المشكل من هادشي كامل، حنا راه غير تنسمعو، حنا تنتلقاو، حنا تلفوا لينا الجنوي في الريش، ما بقينا نعرفو شكون اللي صحيح، هذا ولا هادو. وكاين اللي ردو ملحد، والملحدين راه هما المجرمين، وما كاينش شي واحد عندو الحق يكفر شي واحد. ان الله اللي تيعلم على كل شيء. ولكن واخا هاد السيد غلط، هاد الدكتور الفايد غلط، هادشي كلشي اللي تيقولو تخربيق. ولكن بالنسبة لهاد الناس اللي عندنا اللي كيحسبوا راسهم علماء وفقهاء وداعيات وأئمة وعقلاء، يعني مثلا نقولوا رجل دين، رجل عاقل مسؤول، راه مسؤولية كبيرة تهز شي حاجة ديال الله وتوصلها كرسالة، راه مسؤولية لا اله الا الله. انا كيبان لي بزاف. المهم غنسمعوا هذا الشيء يقول، ونسمعوا هاد الناس اللي كينصبوا روسهم ائمة وعلماء و و و و و و شو الطريقة، شو الطريقة ديال الحوار، الطريقة كيفاش. كيفاش كيردوا على هاد السيد هذا؟ اسيدي هذا غلط، ما تيخربق كاع. ولكن نتوما كتخصص واش هادي هي الاخلاق؟ المهم سمعوا هو شنو تيقول مسكين. حنا راه غير انا راه ما داعيه ما فقيه ما امام ما خطيب، انا واحد الانسان متلقي ومن حقي، لان انا كنسب نفسي مسلم من امه محمد عليه الصلاة والسلام، من حقي نهضر ومن حقي نفهم، وبزاف الناس بحالي خصهم يفهموا. نسمعوا الدكتور. شخص لا تعرفه ولا يعرفك ويتجرأ عليك ويسبك في الشارع ولا في السيارة ولا في النقل ولا في هذا حافلة النقل ولا شيء، ولا يدخل عندك صفحة فيسبوك ويسبك، وملي تمسح هذا السب والشتم يسبك لماذا مسحت السب والشتم؟ يدخل عندك صفحتك ويسبك ويشتمك، ولما تمسح انت الشتم والسب يسبك لانك مسحت السب والشتم. شيء غريبة. الله، لا احنا تعالجنا ولا تركونا نتعالج لانهم يضحكون علينا، لا احنا تغدينا تغذية جيدة لانهم يضحكون على التغذية التقليدية هذه، ولا احنا تركونا غرسنا اشجار ولا حرثنا ولا زرعنا في الاسطح ولا في البلكونات خضر. النساء الان ما يقدروش يزرعوا خضر في البلكونات وفي الاسطح لان امراة اخرى غادي تضحك عليها. هناك نساء يعني يقتنعن، لكن هناك نساء يضحكن علينا. السخرية حطمت جميع الاشياء، ولا يمكن هذه البلدان، ماشي ليس التقدم التكنولوجي والجامعات والدكتوراه هي التي تقدم اخلاق اولا، اخلاق اولا، ونحترم عاداتنا وتقاليدنا. ما دمنا نشجع ونمول السخرية والكوميديا والضحك على المجتمع والضرب في قيم المجتمع لن نتقدم. قال لك الجو فبيضي واصفري ونقري حيثما شئت أن تنقري. نحن اتقينا حرمة تلك الأيام، حرمة يا اختي سير سير، شعبان وحرمة رمضان، وقلنا لا داعي لأن ندخل الناس في مثل هذه الحوارات، وقلت إن سكت هو سأسكت أنا، وقلت هو الذي بدأ فإن سكت سأسكت أنا، والله لن أسكت حتى يسكت. أنا سكت عن ماذا يا أبا القوقع؟ شهرين من الزمن يا رجل، فما ازددت إلا طغيانا، ما ازددت إلا مكابرة، ما ازددت إلا عنادا، ما ازددت إلا عنادا، وما ازددت إلا شوهة فضيحة وتشوها في أفكارك وكلامك الذي تنقله من هنا وهناك، حاطف ليل ونهار تقمش من هنا وهناك. هذا بيني وبينكم ما يتقمش شي دور في دور، شي دور ديال مسلسل ولا فيلم عربي، تيبان لي بحال داك الشكل هذا. سير سير اخويا سير. واحد القضية، وأي واحد جا فيهم كيدير واحد المكتبة من موراه فيها الكتب، زعما راه إنسان راه عامر باش الله أعلم. سير. ما هذه الكلمات كلمات الكهنوت وكلمات هذه الكلمات استوردوها. فرقوا الله يرضي عليكم، ما يبقاوش يضحكوا عليكم هاد الجبناء. البائد ركب على موجته ملاحدة، كانوا ينتظرون شخصا يركبون عليه ثم ينشرون سمومه بين الناس. دابا بنظرك دكتور الفايد بغل يركبون عليه، اتقى لك الله صاحبي، اش بغيتي بالله دراسة؟ واش انا اللي عرفت من مبادئ الاسلام الاخلاق. كمل كمل. نحن والله لن نسكت عنهم، وغنجي نتكلم على الامور القانونية اللي خصها تتاخذ التدابير. هو خرج الشمس دابا، هو تبلى راسية. القانونية اللي خصها تتاخذ واللي تاخات بزاف على امثال هؤلاء، على امثال هؤلاء. انا غنجي، ما تدخلونا بالله، الدبان والبخوش، ما تدخلوا من هذيك ودي العليم، هذيك ودي الداعية، هذيك ودي الفقيه، فقيه هذا الزمان. هادشي اخويا مالك ما درتيه، باغي تدخل انت دكتور الفايد الحبس وامثاله، مالك ما درتوه على وهبي، مالكم ما درتوه على الحكومة اللي تطحن في عباد الله تيغليو، مالكم ما درتوه على العرا اللي كاين في المنصات التواصل الاجتماعي، مالكم ما درتوه على الظلم اللي تنشوفوه ليلا ونهار. عبر الراجل هذا سير اسيدي، ركاب ركاب بالله. ولكن حنا كنراعيو حرمات، وعندنا العلم عنده حدود، وعنده حواجز ما كنتعداوهاش. حنا نصحابك حنايا مسيحيين، ولا صحابك حنايا هندوسيين ولا سيخيين ولا جينيين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا. هذا الخوت، هذا مول الغلالة، هذا فقيه، هذا بغيت نعرفو شنو هو بعدا. هذا عطية الله واحد اللسان اخنوشي غيسب في عباد الله. انا ما بغاش يفهم، يبداها لك بالرطوبيه ويخرج بشكل اخر. هذا بغيت نعرفو، هذا واش فقيه؟ هذا راه كيبان لي دوك صحاب كاسكروطات تيديرو صوصيط، دوك اللعيبات تيديرو ديك الحياة، عرفتي اش تيديروها؟ تيديروها باش تيحترموهم مسكيريه. تيجي بنادم مسكين تيلقى يدير ديك اللحية تيقول تياكل ويشري. هذا فقيه، هذا دابا هذا فقيه، هذا سير اخويا قول انت. مرحبا وسهلا بكل اصدقائنا الكرام، حياكم الله الكرام. دابا الغريب في كل هذا ها هو وشاهد شاهد من اهلها، ها هو البروفيسور ديالنا والدكتور ديالنا السي الاندلسي الله يبارك لنا فيه. واسمعوا، وكاع اللي جا من جهتهم تيشكروه، اللي جا من قبيلهم تيولي حلو في هاد المدة هادي. يقول لكم يا سيادي يا سيادي، يقول لكم هذاك العشاب، هذاك الضال، هذاك الرويبيضه، كيقول لكم ها نقال وتصنت. السلام عليكم. هذا الفيديو هذا رسالة للاتباع ديال الدكتور الحايد، العشاب الحايد. وهذا الفيديو هذا غادي نشرحوا علاش سميناه الدكتور الحايد. المهم، اذا كنتو كتامنوا بالقران، قرانيين زعما. هو سؤال، الزغب في وجهك راه باقي رطب ديال الكرش، داك الزغب اللي تيكون في باقي وجهك صغير، باقي صغير انت صاحبي، انت دغيا وليتي عالم وليتي تتفهم، شنو فهمتي؟ والناس راه شوية اخرى كبار واللحية بيضاء، والناس دوزت سنين باش وصلت للمعلومة، انت دغيا وليتي تعرف المعلومة. وتقول لي الدكتور سميتو الدكتور محمد الفايد، ماشي الدكتور محمد الحايد. صافي هضره عادي يا صاحبي. اش خليتو لعامة الناس لينا حنا شنو غنقولو؟ كمل هذاك المنكر. نتوما اكثر من الناس كاع اللي فاهمين في الدين، نتوما هما القرانيين زعما. الا كنت نتكلم على الرجال اللي ما تقدرش عليهم، حنايا ولاد السعيد راه الناس تعرفونا باننا حنايا ما تنتغلبوش وما تنعتذروش. وهل هذا من الدين بعد السي الشريف؟ كلم فيه ابن الجوزي. سمعتوها شنو قال؟ يعني قال دابا هذا الدكتور الفايد قال لهم حنا ولاد سعيد ما كنتغلبوش، يعني الهضرة ما خصهاش تقال في الدين. خصنا حتى هو شنو غيقول عاوتاني؟ زعما راه هو راه ضربو وهو يطيح في نفس الفخ. عن تلبيس ابليس عن العلماء وعن الصوفية وعن غير ذلك. تكلم فيك هذا فلاش من قرن، تكلم فيك هذا العالم هذا قاري العلم ديالك حتى وفايتك فيه، ومع ذلك ما تكلمش وما قال حتى شي حاجة لحد الان. علاش تيعتبرك سفيه؟ لانه كيقول لك بحال اللي كيقول لك بلسان بحال كيقول لك وباش عرفنا الحديث راه صحيح، كيقولوا ولا ما كيقولوهاش؟ باش عرفنا ان النبي صلى الله عليه وسلم قال. مش نفهم سؤال العلماء الدين، نقولوا العلماء، ما انا راه هاد القضية سؤال بغيت نسول العلماء. شي واحد تيردوا اللحية حمراء، هذا شتو دايرة زرقاء، يجوز هادشي زعما؟ يا راسي ما نعرف انا، راه تنسول هبيل انا وتنسول سير. راه قال هذا الحديث هذا وكيجيو شكون؟ البخاري، وصدقتونا انتم هذا البخاري كنتي معاهم. وكنتي معاهم. شتي دابا هذا بلسان حاله انه قراني، واخا هو من الفرقة ديال الفرقة. القضية اللي بغيت نلاحظها تيقول لك قرانيون، خذوني قد عقلي انا راه ما عارف والو. قران دابا ما احسن نكون انا قراني ولا حنبالي ولا بخاري ولا ترمذي ولا بحال، ما احسن. انا بغيت نفهم ليا ما حيت القرآن كلام الله، القرآن كلام الله. على الرسول صلى الله عليه وسلم شنو كان هو؟ عنده شي مذهب؟ المذهب ديالو هو قرآن، ما أوحى إليه العالي عز وجل. هادشي اللي المهم انا على حساب سميتو تيقول لك قرآني، وحيدوا كلمة قرآني، واش تقولوها صاحبي؟ راه أمة محمد كلها قرآنية، واخدين السنة من القرآن. والرسول صلى الله عليه وسلم كاينين سنة رسول الله عليه الصلاة والسلام من القرآن، ما غير شي حاجة هكاك. الأمة كلها تابع الكتاب الله. يلا سير دابا حنا داوي، سير اخويا. من انه يرد، وهو القصد ليس، انتبه، هاد القرآنيين ليس القصد منهم اللي متفقين عليها كاملين. الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا لي. واحد القضية راه كنوريكم هاد الناس هادو اللي كتشوفوا دابا، هادو راه واحد شوية، دول واحد شوية هاجمين على هاد السيد، واحد شوية هاجمين، حيت كاينين بعض الأئمة ودعاة ورجال دين هضروا ضد الفايد، ولكن هضروا بأسلوب زوين، هضروا بطريقة زوينة، كاين لبسه لا كيهضروا معاهم محترمين، وما كيناقشوا الفكر ديالو فقط. ما ردو سافي، ما ردو خنزير، ما ردو هذوك، ما بغيناش كاع ندخلوهم هنا. انا هذا راه واحد شوية من هذوك بزاف اللي بحال هادو. قول الزين، قول. المهم سير على الله. يعبدون ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. هذه الآية فيها دليل واضح على سبب الوجود ديالي وديالك وديالنا على الأرض. السبب هو العبادة. ما خلقناش باش ناكلوا ونشربوا ونتزوجوا ونولدوا ونلعبوا. لو كان هذا الغرض. ودابا استوعبوا معايا، خلقنا الجن والإنس ليعبدوا، ما خلقناش ناكلو ونشربو ونلبسو ونتزوجو ونخدمو ونطورو، لا، شي خطأ. كلشي هادشي تتشوفو بيه نتوما زيدنا تخلقنا ما نصايبوش حتى الحوايج، نعبدو. علاش التريف؟ العمل ماشي عبادة. خلقناكم شعوبا وقبائل لتتعارفوا. قلت انا فهمتش دابا المشكلة، كلشي ولا تيفهم في الدين، كلشي تيفهم وتا واحد ما فاهم حتى لعبة. من الخلق لكنا كالبهائم، هما اللي كيديروا هادشي وما مكلفين بوالو. وانت ما ترضاش انك تكون بحالك بحال الحيوانات، لان الله عطاك عقل كرمك به وزادك تفضيلا بالعبادة. عندك يحساب لك ان الله تبارك وتعالى خلقت السماوات والارض عبثا. اسمع شنو قال، قال سبحانه: وما خلقنا السماوات والارض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما الا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. الحق هو أنك خصك تعبد الله تبارك وتعالى كما أمرك. وعندك حسابك أن كلمة العبادة هي إهانة لك، أبدا. كونك أنك عبد لله هذا قمة الشرف وقمة. واحد القضية الأخ ديالي، الله يخاطب بالعباد ماشي بالعبيد. الله سبحانه وتعالى ملي تيبغي يكلم بعباده ماشي تيقول لهم يا عبيدي، العباد ماشي العبيد. فرق ما بين انا غتردني مع واحد خدام عنده عبيد، ولكن بيني وبين اللي خالقني سير يلاه سير. قمة العز وقمة الفخر. خلينا نهضروا بصراحة، بغيتي ولا كرهتي خصك تكون عبد لشي حاجة. إما تكون عبد لشهواتك وللشيطان وغادي تعيش التعاسة والضيق والضنك والذل، وهذا الضيق وهذا الضنك هو اللي خلى أندروتيت نجيبوا الفلوس اصاحبي راه حنا كنترعدوا. هي كملت دابا هاد الأمة، هاد الناس كاع اللي دازو كلهم عندهم توجه واحد، هذا منهم تا هو دابا، وهذا راه تا هو داير فيها انسان فقيه كما قلنا حنا، فقيه وعالم. والمهم ها هو تا هذا. اخوات، انا غير واحد القضية، هاد الحملة اللي داروا على هاد الدكتور الفايد ما نديروش على هذا، هو ما تا واحد. هاد ابو ذهب قول قول اخي قول. شي اخت فيكم تحيد السلسلة ديالها ديال الذهب ولا تحيد هذاك وتبدا ان شاء الله الرحمن تقول. دابا هذا رجل دين، وشفت ليه واحد شي فيديوهات كيجيب الوالد ديالو، والوالد ديالو قال لك مريض بالزهايمر، الله اعلم، الله يشافيه ما عرفتش. هاد الوالد ديالو هو عارفو دابا، راه هو عارف با تيخسر الهضرة، وكيصورو وكيلعبوا الفيديوهات من الرأي العام. هو رجل نحسبوه رجل دين. الله كمل لكم لو ما نشوف. هذا لله عز وجل، هذا ديال سيدي ربي سبحانه وتعالى. هذاك ال armband of een ketting armband of een oor armband باش دير به الحانوت، هذيك اللي كيقولوا الحلقات. يلا الاخوات، شي وحده فيكم تحيد هذاك الشيء اللي في يدها كامل وتقول لك هذا لله جل وعلا. ما ناخذوش حنا، ما غديش للجنة ولا غديش، غتجيبيه غادي تباع باذن الله تعالى عند مول الذهب، غتمشي للجامع ان شاء الله. الجامع هو. بغيتكم تجيو تاكلوا عند اول مطعم ديال ابا حمزة بمدينة طنجه، الجامع، ولعله لن يكون الاخير ان شاء الله الرحمن الرحيم. وبيني وبينكم الجامع زوين، عرفتي كاع دوك البليسات جابهم، عرفتي الزرابي كي دايرين تبارك الله، والمنبر كيفاش داير، والبيت ديال الوضوء توحلوا فيه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الإخوان حنا كجمهور كنتشوفوا بهاد، لأن هذه مسألة دينية. الناس هادو الدكتور الفايد كيقول واحد الفكر أو تحليل إسلامي، هما ناضوا ليه بهاد الحملة هادي. ولكن إلا كنهضروا على العلماء اللي كيهضر عليهم هو، أو كاينين علماء ديروا مناظرة، جلسوا وعيطوا على السيد هذا وثبتوا المسائل اللي صحيحة ولا ما صحيحة. ما مشي الدين صاحبي بحالك. أنا راه عارف، أنا كإنسان ما فاهمش بزاف، ما غنقول لك أنا فقيه ما فقيه لا والو، أنا راه عارف. والله يعلم ما في الصدور. بطريقتي نعبد الله، والله عالم عليا داكشي اللي عارفو غنديرو، وهداك راه ربي، وربي راه زوين ويتقبل مني. اسكاو صاحبي على بر، جلسوا ديروا معاه مناظرة، خذوا وجيبوا معاه في الهضرة. انا كنهضر على ناس اللي ديال الدين، ماشي هادو راه لا فاهمين حتى شي لعب، هادو راه داويين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.